تواصلي مهم في الجهة 13 اللي أطرو السيد الوزير أنيس بيرو منسق الجهة 13، واللي حضروا فيه مجموعة ديال التمثيليات ديال الجالية المغربية من مختلف بلدان العالم. هذا اللقاء التواصلي اللي عرف الموضوع ديالو كان حول التجارة والمنظمة الوطنية للتجار الأحرار، اللي بالمناسبة تم تعيين السيد أو انتخاب السيد محمد بهميد كرئيس للمنظمة الوطنية للتجار الأحرار بالخارج بالجهة 13. هذا كله كيدفعنا أننا نعرفوا بواحد المجموعة ديال المستجدات اللي عرفتها الساحة الوطنية، خصوصا بعد الخطاب الأخير ديال صاحب الجلالة اللي عطى فيه التعليمات ديالو السامية من أجل إعطاء واحد الأهمية كبرى للجالية المغربية لما تقوم به من أدوار، لا في الجانب الاستثماري ولا في الجانب الاجتماعي ولا كذلك في التبادل ديال التجارب. كان تأطير من طرف السيد الوزير اللي كان تأطير مهم جدا، عطى مجموعة ديال النقاط اللي حددها في المشاريع الكبرى. هذا كله كيخلينا أننا نكونوا دائما تحت القيادة الرشيدة لصاحب الجلالة في التطوير أو كذلك في الدفع بالجانب أو الجالية المغربية من أجل العمل الجاد، وكذلك من أجل أنه نوصلوا بلادنا للمصاف الكبرى إن شاء الله الرحمن الرحيم. شكرا. شكرا. السلام عليكم، معكم رشيدة هبري، المنسقة ديال التجمع الوطني للأحرار ديال فرنسا والرئيسة ديال الفيدرالية ديال النساء التجمع الوطني في الجهة 13 يعني في العالم. أنا متواجدة هذا النهار في الديار البلجيكية باش نحضر المؤتمر ديال التجار ديال الأحرار في بلجيكا، وهذا اللقاء كان داز في واحد الجو عائلي، جو رائع، شفنا فيها الناس جداد اللي كلهم متشوقين باش يدخلوا الحزب ديالنا باش يتعاملوا بكل صدق وبكل نزاهة. اللي غاغت لكم السي حموشي اركسنا مي غير بهذا الكل تيني يمدو كان كزول ليك ضفارني كله ازول النون غساد غير دغس مازير سن بلجيكا غونس مقرن توك ودماون غساد باش تساون في كل ما يتوغان سمو كريسين يبيع شرايناش كتصغير نسك ديال المؤتمر اللي غيز حضرني العدد ودماون اش كاين دغ المغرب، اش كاين دغ فرنسا، اسبانيا، اش كاين دغ كريكات 80 دونيس هاتيت باش ندرو زين كراتنا تيغاوسوين اللي كله التوغانين تمو كريسين يدارنا اللي زرني زدو اللي راني نزيدو السمازير سنقيد استثمر غساد غير كان هكا في المقار وكان تضرب سيدي ربازا كل السيس فيه وغراس كل نحقق طموحاتنا، وكان ركسنا سمير بهره بهره كي ولا حوار تي في ولا كي السي حموشي اللي غتقيت لا منك اللي غندرو زين كراتنا كله تيغاوسوين ولكن ايوزنك تنميرت النون ارتيكلي تيغني كغزا يوم ربي قنوان.